انا من البارحة 10 الصبح لحد الان. ولا يبغي ما اقدر افتح عيني. من البارحة 10 الصبح لحد الان نصور. هسه الساعة ما 7. شايفه ما حتى ما يعرف يحكي، ما يقدر يحكي. احنا بعد 24 ساعة تصوير. تعبان ما في حي. اي اتعب فركش. فركش بالوجوه كلها، بالوجوه. طبعا احنا الكادر كله ما بقى احد، بس احنا الوجوه صفراء، العيون حمراء. مو ماكل صار يومي حرفيا 24 ساعة تصوير. عباس من كثر ما هو تعبان ركز ويا البزونة. حبيت هذا خطية ما بعرف. هذا جاب الشحاط، هذا لعنة نفسي. واخيرا فركش.